كعبي. شنو؟ الدار ديال خيتي. شاينا؟ وا شاينا. هي هادي علاش؟ لا والو. ودي اختي على الكراهة. الله يجازيك بخير. بسم الله اختي. بسم الله. شكرا. نزيدو للقدام. ايوا الله يسهل الامور. ان شاء الله غادي تلقاها. ان شاء الله يا ربي. ولكن ديك بنت الناس شتها فيك انتيا. الخاطر الشريفة. واش بالخاطر؟ شوف فيا بعدا. شاينة؟ واش ديري هنا؟ راني باغا نحتاجك ضروري في الموضوع. ياك لاباس؟ الله يسمعنا اخبار الخير. راني حاملة. حاملة؟ كيف ما سمعتي راني حاملة. صافي صافي سيري تحركي للدار تنجي. عندك نجي. صافي انا نجي عندك تحركي. اش هاد المصيبة هادي يا ربي. لا صافي لاباس. ما كنت قلت لك وعيطتي ليا نزل عليك ما بغيتش نعذبك. لا يخطيك. يلا شكرا. هادشي ثقيلة. اخ تفو والله ما بقاو كيحشموا ولا يستحيوا ودايز من حد انا بالنهار نقهر. انت يا الحطايه في الدرب. ما بقاوش كيحشموا هاد البشر هذا والله العظيم ما بقاو كيحشموا. حرام هادشي اللي كيديروا هاد الناس والله العظيم الا حرام. تفو. برافو عليك السبع والله العظيم الا برافو. معايا صاحبي؟ معاك اصاحبي. اجي نهضر معاك. اجي معاك اصاحبي. شي باش راه كنحترمك على داك وجه داك الوالد وديك الوالدة ديك المهمة. مالكم نتوما ما بغيتوش تحشموا هاد الدار هادي طالعين خارجين منها ياك لاباس؟ انت صاحبي بدا يدك عاد هضر معايا. كيفاش اصاحبي اللي جات تدخل ديك الدار؟ واش شوهتونا في هاد الدار هادي كل ساعة مدخلين ديك البنت كل ساعة ياك لاباس؟ اصاحبي ديك السيدة صديقه ديالنا فهمتي، صديقه ديالنا. دخل اصاحبي شي شوية سوق راسك اصاحبي. تفو راه كنعرفك ولد حليمة، راني كنعرفك. سير فين اخويا سيمو؟ مزيان الله يحفظك اخويا، الله يسهل عليك. خويا عافاك سير عند شينا الله يسهل عليك، شوفها شنو بغات الله يحفظك. وعاد كنت دابا عندها في الدار. صافي واخا انا نمشي عندها وانا نتسناك عندك تعطل. يلا تهلا. الله يخرجها على خير وصافي يا ربي تسلك على خير. لا حول ولا قوة الا بالله. حميد سد ولدي داك الباب. محمد سير دخل. الله يخطيك الله يرحم الوالدين الله يحفظك. لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. صون عليا مولاي حمد قال لي سير شوف شاينا ما عرفت شنو بيها. جيت عندك كيف داكشي باش ما كاين؟ لا ما كاين والو، حتى انا راني كنتسنى يجي. قول لي هو يجي. تشرب شي حاجة؟ لا الله يحفظك شكرا. بلا ما نعذبك. لا لا شرب شي حاجة. لا بلا ما تعذبي راسك عافاك. زوين باغا دوزها علي، ما لقاش على من دوزها عليا انا. هاي تكافيت براسي انا باش نتكافى معايا وزوينه. اسامة خويا اسامة. مولاي احمد. فين حبيبي؟ هاني اخويا. كي داير؟ الله يحفظك مولاي احمد. مزيان بخير الحمد لله. الله يسترك مولاي احمد. الحمد لله. اخويا في هاد الساعة ما كاين ما مزيان ما والو. هاك اخويا لاباس. غير قبيلة انا وولد حليمة كنا غادي نرونوه. ما شنو وقع؟ غادي نقول لك ديك الدار ولا دخل خرج فيها ما بقينا كنفهموا فيها حتى شي حاجة. عرفتي حتى انا داك الشيء على من جيت اصاحبي راه خسرونا ديك الحومه اصاحبي. ايوا اخويا لا كاين شي حل نديروه. اخويا ولينا كنشوفوا المنكر في الحومه وما قدرناش كاع نغيروه كاع اصاحبي. اخويا لا كانت شي حاجة فيها الضرب والجرح انا موجود. وهي الا مشينا دابا ندخلوا عليهم نشدوهم متلبسين تماك. ايوا يلا هي دابا اخويا. ديما فهمنا تاني صاحبي. راه لا اله الا الله. هي هذه البراش هما قال لك. ما بقى لا احترام لا والو. حنا غادي نشوفوا. يا ربي السلام على دقان، شنو الدقان هذا؟ احمد احمد حيد عليه. فين ولد حليمة؟ فين ولد حليمة؟ خرج عند ولد حليمة. شنو واقع؟ شنو واقع؟ جلس تما. ما فهمت والو، اشرح لي شنو كاين. زيدي نفهموك، جلسي. مولاي احمد واش في كرشيك؟ طلقني عليه، طلقني عليه والله تنوريه. اخويا الله يرحم لك الوالدين اخويا، اسمح لي اخويا الله يرحم لك. شتي هادشي اللي وصلتينا ليه؟ وسام كان ما صاحبيش تتوسخ يديك في هذا البروج هذا راه غير بروج تيدخل عند بنات عباد الله. بارك عليكم غير هاد الشوهه ومازال غادي نزيد نشوهكم في الحومه. يلا مولاي احمد راه هي فيكم. يلا مولاي احمد موسخين. وين عباد الله، هادي ديال الخير ما يطرابس. ما فهمتش انا كيفاش هادشي اللي في كرشك ديال العلاوي، ما فهمت والو. انا كان باغي يخطبني وكانت ديك الهضرة ديال انا غنجي للدار وانتي يتيمة. انا مالي من هادشي كامل، انا مالي. انا ما كنتش ناوية مولاي. ربي يا ربي يا ربي، انا شنو غندير في هادشي اللي في كرشي؟ انا شنو غندير في هادشي؟ وانا مالي انا، الله يعاونك.